بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم وقناتي شي موا دي زاد. اليوم كما راكم تشوفوا لا غوسيت تاع اليوم هي دي بات. كما راكم تشوفوا راني نسربي في دي بات. سي اون غوسيت ايطاليان. على بالكم بلي لي ايطاليان ياكلوا بزاف لي بات، واليوم جبت لكم اون غوسيت ايطاليان يديروها بزاف في لي ريستورون عندنا، وتكون شويه باهظه الثمن بيان سور. وحنا تعرفوا باللي الهدف تاع القناه هذه هي اننا نقدروا نديروا دي روسيت، دو ريستورون بمقادير موجوده في ديارنا وفي بيوتنا، ونقدروا نديروها بصوره مبسطه وسهله. بلا ما نطول عليكم، لا روسيت تاع اليوم هي دي بات بيني بلا كريم، لا كريم وشامبينيون اي بولي. واش نحتاجو في هذه الغوسيت؟ عندنا بيان سور لي بات، هذا النوع من لي بات اللي نسموهم لي بيني. نحتاجو في هذه الوصفه نص باكي تاع لي بات. عندنا ان بلوند بولي، عندنا حبه تاع بصل مقطع ركيك، عندنا اون بواط تاع شامبينيون، وعندنا كميه تاع لا كريم فريش. للتوابل نحتاجو الملح، نحتاجو فلفل كحل والزنجبيل. بيان سور نبداو بلي بات، نديروهم في الماء والملح يغلو بيان سور حتى يغلي الماء باش نديرو لي بات تاعنا يطيبوا. ومن جهه اخرى نديرها في مقله 2 مغارف تاع زيت، وندير الملح للشامبينيون تاعي ونبدا به هو الاول نقليه. على بالكم بلي شامبينيون ما يديش بزاف الوقت، ولازم نطيبوه هو الاول باش يدي البنه تاع ليدام سواء مارغرين ولا زيت. فوالا حنا كيما راكم تشوفوا دات قليه ولا تحميره خفيفه بزاف باش نغاردو لو بور غاردي لو غو، باسكو تعرفوا باللي لي شامبينيون صامتين شويه، دونك لازم دائما نسبقوا بهم. ومن بعد في نفس الزيت اللي راني حاطتها فوق النار ندير لي بلونط بولي تاعي، لو بلونط بولي بلوتو، راني مقسماته هنايا دي بتي كارو. هذه لا غوسيت هي غوسيت سامبل، يديروها جينيرالمون وحده كي ما تكونش عندها الوقت، او ميم طون سي اون غوسيت زعما دو كاليتي. فوالا يديروها بزاف في لي ريستورون ايطاليان، وهي مشهوره بزاف في لا غاسترونومي ايطاليان. بون حطينا فوق البلونط بولي البصل، زدنا درنا الملح ما نكثروش باسكو سي اون صوص بلونش، نديرو فلفل كحل ونديرو شويه زنجبيل، ونبداو نقلو فيها حتى يدي الدجاج يدي تحميره خفيفه. فوالا راكم تشوفوا نبقى دائما نقلب فيه، ما نديرش الماء حتى نشوف باللي داك البصل ذاب. ولو بلونط بولي تاعي كيما راكم تشوفوا دا اون كولور شويه دوغي، معناتها باللي تغير الذوق تاعو وتغير اللون تاعو. هنا في هذه الحاله نعاود نرجع لي شامبينيون تاوعي اللي كنت ديجا قليتهم، نخلط مليح باش ندير باش نمرق. فوالا هذه لا غوسيت كيما قلت لكم سهله، يديروها بزاف لي زيتيديونت ولا المراه العامله ولا حتى ما يكونش عندك الوقت، فاسيلمون ان 10 مينوت ان ان كار دور تكوني درتي الطبق تاعك. بون هنايا مرقتو، زدت مرقتي نوتر فوا باش طاب الدجاج مليح، ومن بعد درت لا كريم فريش كيما راكم تشوفوا. فوالا ونخليها ان بون مومون بكلكو سكوند برك. لا كريم فريش على بالكم بلي ما ديش الوقت بزاف، لو طون اللي نشوف بلي لا صوص تاعي ثقالت وعقدت. بيان سور هنا لي بات تاعي راهم ديجا طابو، نحيتهم وصفيتهم. نعاود كيما راكم تشوفوا هنايا هاهم طابو. هذا النوع تاع لي بات قلنا نسموهم لي بات بيني. فوالا نرجعوهم في لا صوص تاعنا ونبقاو نقلبوا فيهم باش يشربوا كامل لاصوص. بيان سور لي بات كي نديروهم هنا ما خلوهمش يطيبوا بزاف باسكو راهم ديجا طايبين، لو طون برك اللي يدو يشربوا لاصوص سي تو. فوالا نبدا نقلب فيهم ابان غير باش يشربوا برك لاصوص، ونبدا من بعد نضيف لو فرomاج غابي اللي ما ذكرتلكمش من قبل في المقادير. فوالا ندير داع كامل لو فرomاج غابي. بيان سور هنا راني منقصه النار. فوالا نعطي لوكازيون الفرomاج باش يذوب، ونزيدو شويه مع دروس بالفوق ونبدا نقلب فيه
pour donner l'occasion الفرomاج باش يذوب. فوالا سي اون ريسيت هايله بنينه خفيفه سهله، والحاجه الشابه اللي فيها هي انكم بالخف ديروه. فوالا وهنا طفيت و جو في سيرفير. راكم تشوفوا لي بات هنا شربوا من لاصوص. لاصوص راهي عندي اوكتيوز وبنينه، و لي بات دراري جينيرالمون لي مبغوش ولا العائله اللي ما يبغوش ياكلوا لي بات، فوالا اون فاصون هايله باش تدخلوا لهم لي بات في المنيو تاعكم. و بيان سور جو في ديكوري شويه معدنوس. وهاو لو بلا تاعنا سيرفي ان بلا دو ريستورون، ونقدروا نديروه في بيوتنا افيك نقدموه بإن سالاد فيرت ولا دي بواسون. وحنا تحصلنا على طبق راقي، طبق اللي نوجدوه في المحلات ولي ريستورون تاع اوت كاليتي، نقدروا نديروه في بيوتنا بابسط المقادير. فوالا هذه هي وصفتنا نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. وما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير ولا بروشان ان شاء الله.